مازلتي مسمرة هنايا وجه الميزيرية. علاه ما تقولش لخوسي ماريا يشري الحمارة؟ اوليو بطل اللي ديري في stop وتركبي كل يوم مع رجالي بالعيار وكارك. خليني في حالي، الله غالب وجهك مقصدر وما عندكش على من تحشمي. بهدلة 5 سنين خطبة يا عباد الله، لا زواج لا سكنة لا طوموبيل. شحال من مرة قلت لك تبوسي عينك وما تلحقينيش. انا عايشة خير منك وربي عطاني راجل بالطبع والشان، وانتي زوفرية وعريانة وتلاقيتي مع زوفري. اعطي بعضك الفايحة عليا، صرحتيني بريحة العرق مخنزة. اذا راكي حاسبه روحك راكي خالعتني بالمعيشه نتاع السلاطين والزوخ برنوخ، راكي غالطه في حسابك يا واحد الزلموميه الجربه. خاطرش انتي وانا والغاشي كاع في الحومه عارفين بلي حياتك انتي وكارلوس ما تطولش وتولي مهدومه. سيدي تخرجي كلمة كيما هذه دخل جدك الكومة. ما كيش عارفه مع من راكي تلعبي. راني عارفه وعلى بالي بكلش. déjà كارلوس مانويل راه يخمم باه يرمي لك كلمة. اوه خوفتيني. العبي العبي حتى تجيك ضربه وعليها تدخلي لجوانفيل، وهذاك النهار نكون شريت طوموبيل ونجي نطلع عليك في البليده. ربي يكمل لك ان شاء الله. والله يذلك.